من ضمن الأمور اللي أنبه عليها، وأنبه على جملة من الأمور. أولا، ربما يتصل بك، بل الكثير منهم يتصل من رقم سعودي. كوننا يتصل من رقم سعودي ليس معنى هذا أن الرقم بالفعل في السعودية. أحيانا يستخدمون برامج تظهر الرقم، يعني الآن أتصل عليك من برنامج وأظهر لك الرقم 053344055552 مثلا. هذا الرقم حقيقة أنت تراه رقم، لكن في الواقع هو ليس رقم حقيقي، وإنما برنامج يظهر الرقم المتصل بهذا الشكل، فأنت تقول نعم هذه شركة في السعودية. وهذه من أكثر الوسائل التي يستخدمها هؤلاء المحتالين. كذلك من ضمن الأمور التي يستخدمها هؤلاء المحتالين، يرسل لك بعض الأوراق المختم عليها بختوم رسمية، إما من مؤسسة النقد أو من غيرها من وزارات، تظهر لك وتوحي لك بأنها شركة معتمدة. إياك أن تصدق كل ما يرسل من هؤلاء الشركات المحتالة، هي عبارة عن أوراق مزورة ومزيفة. وكذلك من الوسائل التي تستخدمها تلك الشركات الوهمية، طبعا هي حقيقة ليست شركات وأسماء وهمية، ولكن تستخدم وسيلة فيها مكر وخداع للمواطن. ما هي هذه الوسيلة؟ لما ترسل لك البيانات منها رقم حساب يظهر فيه رقم مؤسسة، أنت قد تغتر وتنجرف لذلك الاسم وتراه أنها بالفعل مؤسسة في المملكة العربية السعودية، ولكن حين التحقق ترى أن هذه المؤسسة هي عبارة عن وسيط يستخدم لإدخال المال ثم إخراج المال، وغالبا ما يخرج المال خارج المملكة العربية السعودية. وهذه وسيلة من أبشع الوسائل. طبعا هم أحيانا يستخدمون حسابات مؤسسات، وأحيانا يستخدمون حسابات شخصية يدخلون عليها الأموال، لأن الآن لو جاك المحتال قال حول المال على دولة كذا وكذا، أنت بتستريب وبتخاف كيف إني أحول المال خارج المملكة، لا ما أقدر، لكن يوحي لك إنها في السعودية وشركة موجودة وهذه حسابات سعودية. فإذا هذه وسيلة انتبه منها، ولا يغريك هذا أنها شركة موثقة وأنها بالفعل موجودة، لا لا لا، هذا كله للنصب والاحتيال. كذلك من الوسائل التي يستخدمونها للنصب والاحتيال إيهامك بوجود مقرات رسمية في المملكة العربية السعودية. أنا أتمنى من هذه المنصة وكل شخص أتمنى أنه يصل إلى تلك المقرات المزعومة. أحيانا البعض يتواصل تقول له أنا مستعد للحضور، يقول لك الله يحييك على الرحب والسعة، تقول له أنا في الرياض، يقول أنا في جدة، تقول أنا في جدة، يقول أنا في الرياض، تقول له أنا في المكان اللي أنت بيه، يقول لك عندي ترميم، يقول لك الله يحييك، يقول لك بنسق لك موعد زيارة، حتى يعرف أنك كشفت اللعبة فيغلق الجوال أو يقطع التواصل. إذا ليس لهم أي مقر رسمي. وكذلك أنبه إلى نقطة مهمة، كون أن يكون لهم مقر ليس معنى هذا أنها شركة موثقة. لابد أن تكتمل جميع أركان التعاقد. مسألة أتاجر بعملات وحول مبالغ وبورصات على مكتب يستأجر في أي مكان، هذا مو بمنطقي. لابد أن أحذر. أنا لما قلت أن هذه وسائل تستخدم ليس معناه أن إذا كانت الوسيلة ما انطبقت أو ما وجدت في عملية النصب والاحتيال أو في الاتصال اللي يردك ليس معناها أن الشركة أصبحت موثقة. هذه جملة من الوسائل، وقد تكون وسائل أخرى، وقد يكون يعطيك الثقة في وسيلة لكن يستغلك من وسيلة أخرى.